ترى اجى هذا السايب والله اختنج. يلا وليك. رايحين للسوق. رايحين للسوق؟ للسوق. قافله. رايحين للسوق. هاي ذولا للسوق ان شاء الله نصلح موبايل محمد. شباب والله. شباب نفسية. صار موبايلك؟ لا شنو صار بس اطق فرمته وفتح لي شباب. كذب دوم كذب حتى على السمراء بس تكذب. السمراء ابوي اميره وحاطين ويريد يريد يذلهن. لا راح يشوفون السمراء بس انا قايل لك الاميرة. ذولا اثنيناتهم الزواحف مالتي ذولا الزواحف. والله حالي بس اشوفك الا طقم. شوفوا احنا هاي تصرفاتي تدرون بيوم قبل انا. هسه احنا رايحين الشارع الاطباء. نريد نشوف الدكتور مال محمد، اليوم محمد تليفونه مريض ونريد نشوف الدكتور، انتظرونا ثواني ثواني وراح نطب، هذا الدكتور يمي. هذا فيديو، هذا فيديو. هسه احنا حاليا بالسوق. رجتني يعني. هسه احنا بالسوق وعلى الشاطئ نافورة، نافورة. هذا سيد مولاي يكملك. هاي احنا هنا قاعدين. راوي نافورة، راوي نافورة. هاي مال دبي وين؟ وين الوضع؟ لا ذيك. ما ادري اقول لك شلون الالوان محترقه. لا ما ترى. هذا السوق العظيم. هذا مولاي ملتهي ويا السمرة، ما ادري الخضراء. طبعا هي اليوم عالقة بين الاعضاء. ويا محمد وكرار على مود السمرة. على من يا اخوي؟ على من لي؟ ذاك الجامع. وين الجامع؟ وين اكو جامع ورانا؟ هاي هذا الجامع ما شفته. على ابوي على ابوي. هاي احنا يم شارع الاطباء. الاطباء والله كراه كراه. يلا احنا شوي ونرجع، راح ناخذ فره هنا ونرجع لان السيارة خليتها بالجراج والمرور لا يجي ما يقبل. والله يلا باي، يقول لكم كرار. وراح نشوفكم الجولة مال الديوانيه حاليا. وهسه احنا وين احنا؟ والله ما ادري، هسه احنا بالاورزدي وراح نطب على شارع المصورين. لا راح نرجع نقعد. لا ما نقعد، خلينا ناخذ فره منا ونرجع، ما طول شغلت الكاميرا بعد ما شغلها ما بي شحن. والله وقفوا بالسيارة البيضاء. اعبر راح ننزعل. اوقف. طشة طشة. محلة من الأعراب. ها؟ محلة من الأعراب. المستشار مالتهم وياهم على الهواء، على الهواء يطلع وياهم. صحيح. ما يرضون نلعب بشارع المصطفى السوق. لا طيب.